السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، انا اليوم غادي نشارك معكم madeleine اللي كتجي زوينة وكتعجب الدراري. ونمشيو دابا للمقادير. عندي 3 د البيضات، عندي كاس لا ربع ديال السكر، كاس ونص ديال الدقيق، عندي نص باكية ديال الخميره، وعندي جوج باكيات ديال la vanille، جوج ساشيات، وعندي 130 غرام ديال الزبدة مذوبه. نمشيو لطريقه التحضير. اللي غادي نديرو البيض ديالنا كما كتشوفوا راه ما كيحتاجش الضراب، غادي نديرو غير بالخلاط اليدوي. كنديرو الكاس ديال السكر و la vanille وكنخلطوه غير باليد كما كتشوفوا. من بعد كنزيدو الزبدة اللي مذوبه شوية بشوية. كنزيدو عليه الدقيق، كنبقاو نغربلو وكنحركوه. نزيدو عليه الخميره، راه كتجيب بهذا الشكل هذا العجين ديالها. وغادي نغطيوها ونخشيوها في الثلاجة واحد 20 دقيقة تقريبا. انا عندي هادو ديال السيليكون اللي دهنتهم بالزبده ورشيتهم بالدقيق، وكنوزعوا هذاك الخليط ديال مادلين. ديروا فيهم القياس حيت غادي يطلع. كنخشيوهم في الفران، كنديرها 150 درجه، كنشعل غير لتحت. وهي بعد ما وجدت كتجيب هذا الشكل هذا. نتمنى تعجبكم ويلقاكم في هذا الفيديو في الصحة الجيدة، وكنتمنى يعني الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم ما تنساوش تشاركوا مع العائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. خليتكم على خير.